Bismillahirrahmanirrahim. Alors, dans cette vidéo, on va entamer le deuxième chapitre, le circuit économique et la logique de construction du compte. بعد ما شفنا في البروميي شابيتر شنو هي كونطابيلتي ناسيونال امتى دخلت المغرب، شنو هي لي زيفولوسيون ديالها وكيفاش شنو هما لي برينسيپ ديال الكونطابيلتي ناسيونال اون جينيرال. دابا غنشوفوا السيركوي ايكونوميك واللوجيك دو كونستركسيون دو كونت. On a vu que في première année شفنا السيركوي ايكونوميك ولي زاجون ايكونوميك ولي زوبيراسيون اللي كاينين ما بين لي زاجون. دابا غنحاولوا نتذكروهم ونديطايو، حنا مجرد دي انتروداكسيون. فهاد الشابيتر غنديرو برومييرمون لانتربريتاسيون او بيان البريزونطاسيون عاد الانتربريتاسيون ديال السيركوي ايكونوميك. كونسيرنون le circuit économique, عارفين حنا بلي كاين واحد 5 ou bien 4 agents résidents ou un autre non résident. شنو هو لي 4 résidents ولا 5؟ في 2008 لا كونطابيلتي ناسيونال زادت واحد السانكيام اجون اللي هو انستيتيوشن سون بي لوكراتيف و سيرفيس دي ميناج. دابا غنشوفوا 4 اساسيين وداك الخامس ماشي اساسي حيتاش مهتمين بالجمعيات والمؤسسات وما عندهمش وزن كبير في لي زوبيراسيون اللي كيوقعوا في ليكونومي ديال الدوله. 5 الاساسيين منهم سوسيتي فينانسيير، سوسيتي نون فينانسيير، ليطا والريست دو موند نون ريزيدون والميناج. هادوما سوسيتي فينانسيير نون فينانسيير ليطا ولي ميناج ريزيدون داخل الدوله والريست دو موند برا. هادو هما 4 الاساسيين اللي عندنا في الدوله، والخامس كيجي من برا ماشي مشكل. هادو هما لي 5 اجون اللي كاينين في السيركوي ايكونوميك وكيلعبوا دور كبير. دابا نشوفوا لي زوبيراسيون اللي كاينين بيناتهم. شنو ممكن تعطي سوسيتي نون فينانسيير لسوسيتي فينانسيير؟ ممكن تحط عندها الفلوس، تحط عندها الفلوس تبقى تجمع عندها لي بلاسمون. الوغ شنو غتعطي سوسيتي فينانسيير للسوسيتي نون فينانسيير؟ غتعطيها بيان ايفيدامون دي كريدي مزيان. وما بين لي ميناج ولي سوسيتي فينانسيير شنو ممكن نعطيوها حنا؟ كذلك حنا كنحطوا عندهم الفلوس ودي بلاسمون ديالنا. وشنو ممكن ناخذ منهم؟ كذلك لي كريدي مزيان. دابا ما بين لي ميناج وسوسيتي نون فينانسيير شنو كنعطيو حنا للشركات من غير البنكات؟ الشركات الاخرى شنو كنعطيوهم؟ خدامين عندهم كنعطيوهم فورس دو طرافاي. وشنو كيعطيونا هما في المقابل؟ شنو كيعطيونا الصالير مزيان. ها هما حنا خدينا الصالير مقابل الخدمه. دابا ما بين لي ميناج وليطا شنو كنعطيو حنا للدوله؟ الضرائب. وشنو كتعطينا في المقابل؟ لي سيرفيس كوليكتيف. شنو هما هاد لي سيرفيس كوليكتيف؟ لي زانفراستركتور، البنيه التحتيه، الطرقان، الطبيب، السبيطار، المدرسه، الملاعب. المهم هي كتهتم بالامن، كتهتم هي بالامور الاخرى. سيرفيس كوليكتيف. شنو كتعطي الشركات كيعطيو للدوله؟ كذلك هما لامبو. وشنو كياخذوا حتى هما لي سيرفيس كوليكتيف. دابا غنشوفوا الريست دو موند. شنو العلاقه ديالنا مع الريست دو موند؟ واش حنا كنتبادلوا مع الريست دو موند لي ترونسفير وداكشي ما غنهتموش؟ حنا هاد لي زوبيراسيون اللي كنديرو ماشي هما كلشي داكشي اللي كاين في ليكونومي، وانما كناخذوا دي زيكزامبل وغنختصروا هادشي وندوزو غير باش نفهموا العلاقه ما بيناتهم وصافي. شكون كيتبادل مع الريست دو موند؟ لي سوسيتي نون فينانسيير، الشركات ماشي هما الاساسيين. ماشي كنقول ما كيتبادل حتى واحد، وانما هما الاساسيين. شنو كنصيفطوا حنا للريست دو موند؟ كنعطيو للريست دو موند لي زيكسبورطاسيون. وشنو كنجيبوا من الريست دو موند؟ لي زامبورطاسيون. الوغ هادشي باختصار. وشنو كيوقع ما بين لي زوبيراسيون اللي كيكونوا ما بين لي زاجون ايكونوميك ديال واحد البي كونسيرني. دابا غنشوفوا هادو لي فلي اللي كانوا بالغوج راه دي فلي فينانسيي. هما دي فلي فينانسيي، الفلوس لي امبو بلاسمون سالير. اما هادو اللي بالفير فهما دي فلي ريال بيان ولا سيرفيس. صافي شي حاجه ماتيريال ولا ايماتيريال، يا ريال يا كازي ريال. مثلا بحال فورس دو طرافاي كازي ريال، شي سيرفيس كازي ريال، لامبورطاسيون ديال بيان سيرفيس ريال. اون باس. شفنا السيركوي ايكونوميك اللي كيكون واحد الدوله كامله. دابا غنشوفوا كيفاش كنكونستريو لي كونط ديال لا كونطابيليتي ناسيونال، كيفاش كنتحاسبوا مع هاد لي زاجون كاملين ونديروا لا كونطابيليتي ديالهم. اولا كاين البرانسيپ ديال لا بارتي دوبل اللي شفناه في لا كونطابيليتي جينيرال، اللي هو كينص على لومبلوا يساويو لي ريسورس ضروري. شنو هو البرانسيپ ديال لا بارتي دوبل؟ شنو كيقول؟
في الكونتابيلتي جينيرال كنا شفنا باللي خص لي زومبلوي يساويو لي ريسورس وكنديروا شاك اوبيراسيون شاك اجون وشاك انديفيدو. دابا في لا كونتابيلتي ناسيونال ما يمكنناش نهتموا بدا بالاشخاص هكا واحد واحد في الدوله كامله ولي زوبيراسيون وحده وحده، وانما كنديروا ضروري كيكون البرانسيب دو لا بارتي دوبل وكنديروا ليكونومي اون جينيرال. نشوفوا شنو قالوا لنا. En comptabilité nationale technique d'enregistrement implique tous les agents économiques en relation d'enregistrement. Des opérations intéressent tous les agents en même temps. Une opération impliquant deux agents entraîne l'enregistrement comptable chez les deux agents, respectant le principe de la partie double. Pour chaque agent, le comptable national doit enregistrer 2 inscriptions pour chaque agent, soit 4 inscriptions pour les deux agents. Alors le principe de la partie double redevient le principe quadruple pour les deux agents de la comptabilité nationale. في la comptabilité générale كنا كنشوفوا ان سول اجون، كان حنا يا فورنيسور يا كليون يا انتربريز يا هادي كنتحاسبوا مع دي انديفيدو واحد، كنديروا له الكونتابيلتي ديالو كنديروا له البرانسيب ديال لا بارتي دوبل، سيتادير لي زومبلوا ايغال لي ريسورس. دابا في لا كونتابيلتي ناسيونال خصنا ندرسوا مع لي دو اجون منين جبتي وفين مشاو بجوج بيهم، ولا بارتي دوبل بالنسبه لهذا ولا بارتي دوبل بالنسبه لهذا. الدوبل مع الدوبل غتولي كادغيبل رباعيه ما بين لي دو اجون، خصهم ضروري يكون كلشي تساوي. لومبلوا ديال هذا يساوي لومبلوا ديال الاخر، يساوي الريسورس الاخر، يساوي فين هاد الريسورس خص يساوي لومبلوا ديال الاخر، والريسورس اللي صافط لك خص يساوي لومبلوا ديالك. المهم باش نجمعوا دي زانفورماسيون ونعرفوا بلي حتى واحد ما غشنا في هاد الحسابات هادو، خصنا نتحاسبوا معاهم نديطايو معاهم. في الكونتابيليتي ناسيونال دابا حنا قلنا غنبقاو نديرو 4 ديال لي كونط وخصهم يكونوا كادغيبل والبرانسيب ديال لا بارتي دوبل. واش يمكنني انا نتحاسب مع جميع الوحدات وجميع لي برونش وجميع لي سو برونش وجميع لي زاكتيفيتي ولي سيكتور اللي كاينين في الدوله نتحاسب معاهم واحد واحد، نبقى ندير له كونط شيماتيك ونحطو نتحاسب معاه؟ ما يمكنش تحاسب، ما يمكنش دير كونطابيلتي بهاد القيمه كامله دي ميليي دوبيراسيون راه ما تحسب. هادشي علاش كنديرو ديفيسيل باش نديرو كونطابيلتي على حساب هادشي كامل. كنديرو واحد الطابلو كنجمعو فيه، والناس ديال الكونطابيلتي ناسيونال قال لك اودي كاين واحد جوج ديال لي سامبليفيكاسيون. شنو هما؟ كاين لابليكاسيون ديال كونط اكران والتريتمون سبيسيال دي كونتربارتي مونيتير اي فينانسيير. مزيان. دونك في ليكزامان الا تطرح لك السؤال شنو هما لي سامبليفيكاسيون اللي جاو في لا كونطابيلتي ناسيونال من بعد لا كونطابيلتي جينيرال، غتقول له لابليكاسيون ديال كونط اكران والتريتمون سبيسيال ديال لي كونتربارتي فينانسيير اي مونيتير. غايقول لك شنو هو هذا الكونط اكران. الكونط اكران شنو هو واحد الكونط كي سونتراليزي لي فلو وكيديستينيهم على حساب البوان ديستيناسيون ديالهم. باش كيتم هاد السيستيم ديال الكونط اكران نو ساتاش با à l'inscription ديال لي ريلاسيون ديفيراجون بريز بار اون مي او توتو دي كولون اي دي لين دو طابلو. ماشي سوقنا شحال من واحد دار لوبيراسيون وشحال من اجون دار لوبيراسيون وشحال من واحد وصلوا الفلوس وشحال من واحد عنده ريسورس وشحال من واحد عنده امبلوا. انا كيهمني توتال ديال لي زومبلوا ودي ريسورس في داك الطابلو كامل. دونك في لا كونطابيلتي ناسيونال كنديروا الكونط اكران. شنو هو الكونط اكران؟ هي كنشوف لي طوطو ديال لي مونطون ديال لي زومبلوا دي ريسورس. ما يمكنليش انا نبقى نتحاسب مع لي زاجون بوحديتهم والشركه كل وحده بوحديتها والشركه ديال لي سوسيتي فينونسيير بوحديتهم ولي زادمينستراسيون بوبليك بوحديتهم. كنجمع كل سيكتور بوحديته. ها سيكتور دي ميناج ها لي زومبلوا ها لي ريسورس، ها سيكتور دي سوسيتي فينونسيير ها لي زومبلوا دي ريسورس، ها لي سيكتور دي نون فينونسيير ولا ادمينستراسيون بوبليك ولا الريست دو موند بلي زومبلوا بلي ريسورس. كنجمع التوتال حيتاش ما يمكنليش نتحاسب مع كل واحد بوحدو. دابا نعتبروا علاش كنديروا حنا هاد الكونط اكران. واش بقينا مسالين شويه درناه؟ لا ما يمكنش. اجي نشوفوا علاش. نعتبروا عندنا 4 ديال لي زاجون مقابل 4 ديال لي زاجون اخرين. هذا ميناج سوسيتي فينونسيير وسوسيتي نون فينونسيير ادمينستراسيون بوبليك وادمينستراسيون بوبليك وريست دو موند مع ميناج. المهم 4 غيديروا دي زوبيراسيون مع 4. هاد نشوفوا
ممكن نعتبروه ميناج سوسيتي فرونسيير اي حاجه، ممكن حنا نديروها سامبليفيكاسيون. شحال من واحد ممكن يكون عنده اوبيراسيون معاه، شحال من واحد ممكن يدير يفيكتشي معاه اون اوبيراسيون، ممكن يدير مع بي 1، ممكن يدير مع بي 2، ممكن يدير مع بي 3، ممكن يدير مع بي 4. مزيان، غادي يدير مع لاشا وهذا لاشا وهذا لاشا وهذا لاشا، ولا الفونت ولا ما نعرف، المهم يدير معاه دي اوبيراسيون بربعه بهم. هادو غيدير مع بي 2 بي 1 بي 2 بي 3 بي 4. A3 كيدير مع بي 1 بي 2 بي 3 وبي 4. A4 كيدير مع بي 1 بي 2 بي 3 وبي 4. الوغ عندي 4 ديال لي زاجون داروا 16 16 لوبيراسيون، 16 ديال لي زوبيراسيون. هادو غير البوان ديبار، ولا بغيت نحسب لي بوان ديستيناسيون غنلقى 16 اخرين، يعني 32 اوبيراسيون. ما يمكنليش نبقى نتحاسب مع من درتي لوبيراسيون، مع من درتي لوبيراسيون، مع من درتي لوبيراسيون، مع من درتي لوبيراسيون، وهذا عاوتاني كذلك انت كذلك انت. انا كنشوف ما خصنيش انا هاد الخزعبيلات هادو الوسط نبقى نتبع انا هاد الخطيطيات فين ديتي وفين مشيتي، ما خصنيش. شنو خصني؟ انا غنختصر ملي غندير الكونط ايكرون. شنو غيوقع ملي غنوتيليزي الكونط ايكرون؟ غنسونطراليزي لي فلو. انا ما كيهمنيش فين مشيتي ولما صيفطتيها، انا كيهمني درتي لي زومبلوا، انت درتي امبلوا كنجمعهم انا في الكونط ايكرون، وانت وصلك ريسورس. دونك انا غنختصر هادشي كامل، هاد الخزعبيلات غنختصرهم هنا. انت درتي اوبيراسيون وانت وصلتك اوبيراسيون، امبلوا ريسورس امبلوا ريسورس امبلوا ريسورس، وغندير لك انت التوتال ديال لي زومبلوا، وندير لك انت التوتال ديال لي ريسورس، التوتال ديال لي زومبلوا على حساب كل اجون، على حساب كل سيكتور بوحديتو. وها انا تهنيت من هاد الشربكه كامله. هذا هو الكونط ايكرون، وهذا الشيء علاش كنحتاجو. دونك كنختصروا، ما عرفتهاش بالفرنسي، وانما كنختصروا هاد الخطوط كاملين كنختصرهم في الكونط ايكرون. الوغ ندوزو للثاني اللي هو تريتمون سبيسيال دي كونتربارتي فينونسيير و مونيتير. هو هاد الكونتربارتي فينونسيير و مونيتير ما عندناش في كونطابيلتي جينيرال. حنا كنهتموا غير بسلعه، ديتي سلعه ارا سلعه، ديتي الفلوس ارا الفلوس، وما كيهمناش داك الكونتربارتي ديال المونيتير و فينونسيير. هاد تريتمون سبيسيال consiste à ne pas traiter comptablement les contreparties monétaires et financières en mode de règlement pour chaque opération. ما كيقولكش تريتيها كونطابلومون، وانما غتريتي الفارياسيون. شوف لي غير التغيير اللي كاين. La comptabilité nationale ne retrace pas la somme algébrique des variations, ne retrace que la somme algébrique des variations monétaires financières au cours de la période. هو مجرد كيدير لك الفارياسيون. انا ما كيهمنيش انت درتي الفونت ب 100 مليون ودرتي لاشا ب 90 مليون، انا غنتبع ديك 10 د المليون اللي بقات عندك باش نجيب حقي منها. دونك انا كنشوف الفارياسيون، ما كنشوفش لا سوم الجبريك كامله، انا كنشوف هي لا سوم ديال الفارياسيون، لا سوم الجبريك ديال الفارياسيون، واش موان ولا بلوس. لي زومبلومون لي ريسورس نشوف واش ربح ولا خسر، ونقول لك راه حقي. هادشي كونسيرن لا كونطابيلتي ناسيونال. الوغ هادشي اللي كاين في شابيتر 2 كامله. في لا فيديو سويفونت غنديرو دي زيكزيرسيس من الكور ديال مدام ديان، ونشوف لي زيكزيرسيس اللي فيه هاد لي كونط ايكرون والكونتربارتي مونيتير والتريتمون سبيسيال ديال الكونتربارتي مونيتير اي فينانسيير. نتمنى تكونوا فهمتوا شي شويه، وبالتوفيق تنشوفوا في الفيديو الجاي ان شاء الله.